في هذا الفيديو غادي نشوفوا ان شاء الله عن قرب لو سيستيم دو باج اون غاسبي. غاسبي كما تعرفوا يسوباز سور رياكت جي اس، وغادي نحاولوا نابليكيو البوتستراب فيرجن 5 بلو بريسيزامون نخدموا بالبوت واتش. السلام عليكم، معكم محمد ابراهيم، واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو سيستيم دو باج اون غاسبي على بركه الله. دونك ديجا عندنا اون باج اللي هي الاندكس دوت جي اس. غادي نشوفو كيفاش يمكن لينا نكريو دوطخ باج. يسوفي انك تمشي وسط الدوسي بيجز وتكري لي باج نيسيسير. نيو فايل. alors لا بروميير باج مثلا نسميوها about دوت جي اس، ولا دوزيام باج حتى هي غادي نسميوها الكونتاكت دوت جي اس. إلا لاحظتوا لا بروميير باج ديال الاندكس دوت جي اس هي سو فورم دون فونكسيون اللي عندها ان نون et retourne un bout de code JSX. Donc la même chose غاديرو au niveau ديال about. Il suffit انك دير react component function with export RCFE. انت غادي تجينيرا لو بوت كود كامل. Alors وسط هاد لو بوت كود JSX on va générer each one. وفي هاد each one غادي نكتب about page باش نشوفوا واش ايفيكتيفمون تنقدروا نيكزيكوتيو هاد لا باج ولا لا. غنرجعوا للكونتاكت لا ميم شوز رياكت كومبوننت with function export enter et après on va mettre each one ونكتب contact page enregistré. دونك دابا عندنا ثلاثه ديال لي باج. نورمالمون الناس ديال رياكت يقول لك وفين هو لو سيستيم دو روتاج باي ديفولت. إن فوا نتا تتكري دي باج على هاد الشكل هذا، دونك سي با لا بين انك تخدم على ان سيستيم ان فيشي ابار راوتين اكسيتيرا. اوتوماتيكمون تيتكرياو لي روت ديال هاد لي باج. الوغ باش نشوفو اسكو سا مارش او با. باش نعرفو هادشي غير خصنا نمشيو للنافيغاتور. قبل ما نمشيو للنافيغاتور غادي نلونسيو لو سيرفور ديال غاسبي ديفلوب انتر. غادي تلونساها في لو بور 8000. هادشي اللي شفنا في لا فيديو بريسيدونت، ولا كنتي ديجا ما شفتيش لي فيديو بريسيدونت رجع شوف لا بروميير فيديو ديال هاد السلسله على الغاسبي باش تفهم مزيان كومون سا سباس. نمشي معنا ايتاب باغ ايتاب وهكذا غادي تاخد اون ايدي. ولا ما كنتيش تميتيزي نهائيا رياكت جي اس، تنصحك انك تشوف الفورماسيون ديالنا اللي كاينه في البرايت كودين، وغادي تلقى لو لين في لا بارتي ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو. دونك ها هو عطانا لو بور 8000. Alors je clique وغادي تلونسا اوتوماتيكمون هو برايت كودين. شوف دابا غادي ندير سلاش about انتر. هنا تيقول لي بان الاباوت والكونتاكت كاينين، مي اليو ار ال غادي يكون ا ماجيسكول او لا سي ماجيسكول في لوكا ديال كونتاكت. علاش؟ لان الكومبوننت ولا لا باج انا كريتها بلا بروميير لتر ماجيسكول. حتى ياخذ اون كونسيديراسيون هاد لي نون ديال لي فيشي، سي با لي نون اللي كاينين هنا، لا ديال لي فيشي. دونك غديروا النيم وغادي تبدل ا مينيسكول و سي مينيسكول. فوالا باش تعرفوا بانه راه سونسيبل على كاز. نرجعو انكور اون فوا نديرو دابا هنايا غير سي مينيسكول وغتلقاو سا مارش تري بيان. لا ميم شوز بالنسبه للاباوت انت سوبر. دابا غادي نانتيغري البوت سواتش. باش نانتيغري البوت سواتش يسوفي انا نستعمل prompt command control slash new terminal ونقول ليه npm install boot swatch انت. alors تانستالت لينا لا فيرسيون 5 كي سو باز سور bootstrap 5. اي حاجه تانستالت بالام بي ام تلقاوها في النود موديولز. il suffit انك تكليك على نود موديولز وتابي boot swatch. فوالا ها هو دوسيي ديست. ناخدو مثلا حنايا شي تيم بارمي لي تيم ديال بوت سواتش. الوغ ناخد سوبر هيرو كليك عليه et après ناخد le chemin relatif ديال هاد الفيشي bootstrap.min.css. je clique sur le bouton droit copy relative path ومثلا غادي نجي للاندكس وغادي ندير l'importation import et le chemin. alors il suffit نحيدو النود modules ونبدلو هاد لي زونتي سلاش بسلاش enregistré. واجي نشوفو اسكو سا مارش با.
Voilà, donc puisque tu as l'interface c'est-à-dire que tu appliques le thème. Alors, هادشي هذا تيمكن نابليكيه حتى على les autres. Il suffit ناخذ هاد l'importation CTRL C وغادي نابليكيها على la page about et la page contact enregistrée ونمشيو نتاكدوا من هادشي. alors ها هي about نمشيو l'index et contact. impeccable. alors دابا شفنا كيفاش يمكن لينا نكريو دي باج. alors تقول لي مثلا اللي كان عندنا دي زوطخ موديول مثلا gestion دي cours. alors في هاد لو كا غادي نكريو ان اوتر dossier qui contient كاع لي باج ديال هاد لو موديول. وي effectivement il suffit انك تمشي وسط pages وتكري ان نوفو dossier new folder. مثلا في هاد لو كا قلتي لي courses فوالا نديرو courses. غادي نكري quelques fichiers new file index.js et deuxième fichier مثلا نديرو create.js and edit new file وندير هنايا edit.js. alors شوفوا معايا باش نقدر ناكسيدي لهاد create. اول حاجه غيعطيه ان سكوليت ديالو دونك via react component function export ونكتب quelque chose هنايا مثلا h2 create new course. la même chose بالنسبة edit react component with function export نديرو هنايا h2 content نديرو edit course enregistré. بما ان عندي ان دوسي courses وسط لو دوسي pages دونك باش ناكسيدي ليه غادي نمشي بلو نون ديال لو دوسي. دونك غادي ندير هنايا courses. الا بغيت ناكسيدي للاندكس سي با لا بين دير سلاش اندكس لا دير انتر اوتوماتيكمون غادي نمشي لا باج. علاش الشباب درنا هاد لو ميساج؟ لانه اكزيكيوتيت انا دابا الاندكس ولا مشينا نشوفو الاندكس غنلقاو هادي. دونك هنا غير خصنا نجينيريو رياكت كومبوننت فانكشن ود اكسبورت وغادي ندير هنايا h2 مثلا list of courses enregistré. غتنطلع لكم بهاد لي ميساج باش تردوا لهم البال ملي يخرجوا لكم تكون فاهم علاش. دونك دابا ما بقاش عندي داك المشكل. دابا حتى الا درت سلاش create غيديني الكرييت ديال courses لان عييت على create وسط لو سيغمون courses. لا ميم شوز بالنسبه لإيديت. effectivement تنقدر نافيغي facilement avec Gatsby. c'est pas la peine انك تكري ان سيستيم دو روتاج وتمشي تعطي كل روت ها النيم ديالها وها لو كومبوننت ديالها. نو اوتوماتيكمون في Gatsby جينير هاد لي باج. نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الدرس هذا. على بروشين فيديو ان شاء الله نشوفوا لا نافيغابيليتي اي اوسي نشوفوا كيفاش ممكن نكري ماستر بيج او لاي اوت. السلام عليكم.